السلام عليكم إخواني جميعا، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف كتعرفوا، هاد الأيام هادي اللي فاتت عرفات واحد الشوشرة كبيرة. كانت الهضرة كثيرة على شركة ليرن اند ايرن، كيف ديما كتخلق البوز. في لو 22 جريدة الأحداث المغربية نشرت واحد الخبر على كون أن شركة ليرن اند ايرن، الوكيل العام للملك في الدار البيضاء قام بالحجز على الشركة. آه، هذا الخبر هذا كان عنده واحد التأثير سلبي كيف كتعرفوا على الشركة، شوز كي نورمال. ناس كانوا جداد كانوا غيدخلوا الشركة، ملي سمعوا هذا الخبر تراجعوا. كاينين ناس آخرين مومبر في الشركة ويسمعوا هذا الخبر هذا حسوا بواحد النوع من الشك، وزعما شيء عادي، شيء عادي. بيسكو كي قلنا هذا الخبر هذا كان الحق بالضرر للشركة، فإن الشركة هنا كان فريمون كنهنيها على واحد الحاجة، هو الانتراكتيفيتي. وهذا الرد ديال الشركة إلا لاحظتوا هنايا الارتيكل ديال لو جورنال وقتاش دار في لو 22 4 2016. والرد الشركة على السيد مدير نشر جريدة الأحداث المغربية تم الرد في لو 22 4 2016. هنا شركة ليرن اند ايرن شنو دارت؟ استعملت واحد الحق كيخولوا ليها الفصل 26 من قانون الصحافة. قانون الصحافة اللي كان تحدث في 15 نوفمبر 1958. بسرعة هنايا إلا مشينا لو سيت، درنا قلبنا على قانون الصحافة نلقاو هو الأول في لاباج جوجل. هذا هنا ديجا كاينه، كنت قلبت هنايا على باش ما نقراهش كامل، قلبت على القذف. هنا شكون يقول لك هنايا يعاقب على نشر هذا القذف او السب هذا؟ هنا كيقول لك يعاقب بحبس تتراوح مدته بين شهر واحد وسنة واحدة، وبغرامة تتراوح هنا ما بين 1200 و 100 درهم. هنا بالنسبة للمجالس القضائية، سينو بالنسبة للأفراد لا ميم شوز. بالنسبة للشركات فإن الغرامة كتراوح بين 10,000 و 50,000 درهم. اللي كيحس في النفس هو أنه هذا الجورنال هذا، جريدة الأحداث المغربية، عندها المكانة ديالها كنعرفوها مزيان، ولكني اترافير هذا الارتيكل واترافير بزاف لي زارتيكل، بزاف درت زوبعة كبيرة في هاد السنوات القليلة الفارطة، هو أنه الشركة ما بقاتش كتأكد من الأخبار اللي كتنشرها في الجريدة ديالها. وهذا الشيء كيكلاسيها في الصنف ديال الصحافة الصفراء، لأنه كتسمع اون غيمور، ولا بارفوا هاد الجرائد هادو هما اللي كيكريو لا رومور، حيت الهدف ديالهم اون فان كونت هو البيع، جلب عدد كبير من القراء، مكيهماش واش الخبر يكون صحيح ولا لا. قليل الشركات ولا الأشخاص اللي كيرفعوا دعاوي على الصحف واللي كيخليو هاد الجرائد هادو كيعوموا وكيسيبوا في هاد النوع من التصرفات. ولاني فريمون شركة لوناندر النهار اللي خرج فيه الارتيكل في الجورنال
قامت بالواجب ديالها، فريمون قامت بالواجب ديالها. وإلا رجعنا هنا إلا رجعنا سميتو هنا الشركة في لو 22/4/2016 طالبات بحق الرد. وحق الرد هو عبارة على نص رد كيف كتشوفوا هنا: لقد تطرق المقال المنشور على إلى آخره. هنا كتفرض على جريدة الأحداث المغربية أنها تنشره في المقال في الصحيفة ديالها، وبنفس لو ستيل دو كاركتير، بنفس كل شيء، وفي ظرف لا يتعدى 3 أيام. ظرف لا يتعدى 3 أيام. وإلا رجعنا هنا باش تعرفوا أن إلا رجعنا للفصل 26 فصل 31 زعما أوكاو إلا ما نشراتوش في ظرف 3 أيام. الفصل 26 كيقول لك: يتعين على مدير النشر أو أن يدرج ردود كل شخص ذكر اسمه أو نشر أو أشير إليه في الجريدة والنشرات الدورية خلال 3 أيام الموالية لتوصله بها، وفي أقرب عدد إن لم يصدر أي عدد قبل انصرام الأجل المذكور اللي هو 3 أيام، وإلا فيعاقب بغرامة قدرها 5,000 درهم. هنا زعما الشيء الذي يثير الضحك هو أنه بعد ما شركة لورناند أورن طالبت بحق الرد ومشى شكون نسميوه، مشى المفوض القضائي لعين المكان المقر الشركة وديبوزا بلاغ وديبوزا لا دوموند ديال حق الرد، وخدا عليها لاكوزي دو ريسبسيون. زعما كون كوا راه 3 أيام تحسب من لو 22/4/2016. انا خدا لاكوزي دو ريسبسيون. دونك الجريدة استلمت الطلب. هنا اشنو كيبان من بعد غنقول لكم كون كوا راه فعلا الشركة جريدة الأحداث المغربية نشرات حق الرد المكفول بحذافير ديالو كيف ما كتباتو لونالد اون كوسميتيك او المحامي ديال لونالد اون كوسميتيك، حيت هو اللي كيمثل الشركة، هو محامي بهيئة الدار البيضاء كيف كتشوفوا هنايا النائب عن الشركة. هنا اللي بغيت نقول لكم الا قريتوا الارتيكل في جريدة الأحداث غادي فريمون غادي تموتوا بالضحك، لأن جريدة الأحداث نشرة واحد الرد اللي فيه إهانة ليها. إلا قريتو هنا: بسبب قلة مهنيتكم وانعدام الدقة في تنفيذ مهامكم كصحفيين، الشركة لفت أنها نشر هذا الرد هذا إلا وأنها كتعترف بهذه الجملة هذه: قلة مهنية ديال جريدة الأحداث، انعدام الدقة ديالها في تنفيذ مهام مخولة للصحفيين. هنا كيف قلت لكم نفرضوا إلا ما نشراتش الرد في ظرف 3 أيام، شنو غادي يوقع؟ في ظرف 3 أيام إلا ما نشراتش الرد غضطر إلى تسديد غرامة قدرها 5,000 درهم. زعما كون كانت عندها القيمة ديالها، ولا كون كانت عندها سميتو، كان بإمكانها تستغني على هاد 5,000 درهم وتخلصها. ولكن هذا كيبين أن الشركة أن صحيفة الأحداث المغربية ومثلها كثير أنها تسعى للربح. الله يجعلها تسب راسها زعما بطريقة مباشرة وغير مباشرة. ولهذا كنتمنى ما نكونش كثرت عليكم، وهذا سي جوست واحد البريزونطاسيون صغيرة لمستجدات لا غيمور اللي دارت مؤخرا. وكنقول لكم ارتاحوا ليا مع راسكم، الشركة راه غادية في الطريق المستقيم. والحجز اللي كاين الغريب في الامر هو انه كيقولوا لك الحجز على الشركه. زعما الواحد الا خدا
واحد اون دوميور من الوقت ديالو ومشى لعين المكان، كيلقى الناس فريمون، كيلقى الناس كتار كيوفدوا على وكيحجوا للشركه. زعما ملي كنقولوا الحجز، راه كنقولوا ما عمرني سمعت انا شي حجز على شي حاجه، كنسمع انا حجز على مقر الشركه. الشركه كانت اوغ نورم ولا كانت ني با اون ريغل، راه الحجز كيدار على المقر ديالها، راه ما كيدارش على اونيكمون على لو كونت بانكير ديالها. كيما قلت لكم الا مشيتو سور بلاصه تلقاو فريمون الناس راه خدامين مع الشركه. دونك البلوكاج ديال الكونت بانكير عادي جدا، عادي جدا، لان لو باساج من اللي هو سميتو لو نومبر دو ترانزاكسيون اللي حققتهم الشركه فريمون داك مبالغ خياليه، وهذا الشيء كيخليها ان خصها دير لو شونجمون ديال لا فورم جوريديك ديالها من سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي صار سوسيتي انونيم. هادشي عادي. وكيف كان صرح به أحد أعضاء شركة ليرند أون، قد استجواب أحد أو طلب باستجواب أحد الموظفين أو أحد المسؤولين في بنك المغرب في مراكش. هنا كيأكد هذا المسؤول هذا وأنه زعما أنه ما كاينش مشروع حجز وما كاين حتى مشكل كتواجهو شركة لورناد اون كوسميتيك. هو فقط عمل روتيني كتخضع ليه الشركة من طرف الدولة للانتقال من سوسيتي كيف قلت لكم سوسيتي ريسبونسابيلتي ليميتي سوسيتي انونيم. وكنعاود نقول لكم ارتاحوا ليا مع راسكم ونتلاقاو ماشي في القمة، لاني في قمة القمة ان شاء الله. السلام عليكم.